ماكو؟ والله تطلع خالد الله وكيلك. سلام. عيونك وشاب العلم والله. انا جيراني الناس حبها ثلج بس انا جيراني وصوت الليالي يشتمون على الباب ابو العريس صوت الليالي يشتمون على الباب جروني غرقان يحلى الهوى ناديت غرقان يحلى الهوى ناديت
يرجعون شو ما حد عليه يحترف ابو موسى ويداخلها وجاء. ابو مسلم شو ما حد عليه يحترف. اي احمد ابو سلام شو ما حد عليه يحترف. اي اخوي عبد الرحمن ولد اخي وجار. اي احمد ابو سلام الدهر اصرف عليه عقب الربيع. اي اخوي عبد الرحمن والدهر اصرف عليه عقب الربيع وجار. مسعد يا ابو العريس وشلون عندك؟ مسعد يا ابو مروان وشلون عندك جار؟ خمو مثل حظي يخزون جيراني. هذا الفصل لعيون توفيق العبيد على راسه. حين العبيد الفلاح ورا البعاصي على راسه شباب الشوق الرحيم. نجمتك يا ابو الموسى ابو علام. الحاج عمي شاكر ابو حيدر يا احمد البحر. لما لازم الحطام على صلاحين انا مجهزين. يا ولد يا ولد ما وديكم فرحون الساحه يا ولد. شباب يا ولد هلا محمود الحلاق اسمع عزيز الراس استاذ ضياء احلى محمود الحلاق الله تشوفها 10 اشخاص لعيون توفيق. لعيون محمود الخليفه على راسه سلطان الرمل.
7 29